بتقلك ماما قومي من على الكمبيوتر صار دوري. انقلعي هلا من خلقتي، مالي فاضية. انت رفعتيها معدة الدكتور علاء؟ ايه حملت معه مرتين، للثالثة لمشي الحال الحمد لله. والله لإلا لماما انه سمعتك عم بتقولي لرفيقتك حبلتي مرتين. هلا هي هي رفيقتك مفيدة يلي ماما بتقول انه اهلها نسيوا يربوها؟ انت اهلك معهم مرض الزمايهر بينسوا؟ مو هي لك، مو هي، هذيك كانت معي، هذيك مفيدة اللي كانت معي بالمعهد. لك مو هي مفيدة. يا الله مين عطاك الملخصات؟ الدكتور عماد الله يجزيه الخير عطاني اياهم امبارح. عم تكذبي على ماما؟ قلتي لها هدول المرخصات اشتريتيهم امبارح؟ قلتي الدكتور عماد عطاك اياهم، هلا سمعتك. مفيدة انت عندك boyfriend؟ لا عيب وحرام، ما بيصير نحكي بهيك شغلات. على فكرة مو عيب، أنا عندي حبيب. لك قصدها على ابن الجيران حمزة اللي بتلعب معه، صغيرة ما بتفهم. حمزة ابن الجيران؟ Not my type. حبيبي اسمه أمير، معي بالمدرسة بالشعبة الثانية. امبارح شفتي الكلبة سارة مع مالك بالمقصف، لا تزعلي. شفتي شو طلع واطي وندل؟ الله يسامحهم. الله يسامحك، الله يسامحك. هي بتقولي واحد دعس على بوتك بالغلط، مو واحد تركك وقلعك وراح ارتبط برفيقتك. بعتيلي رقمه وصورته بسرعة لنزلها على group الألوان واكتب للجادين التواصل.